ازيك عاملة ايه؟ وحشتيني. النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة قوي، وهي ال FOMO او ال FOMO او ال Fear of Missing Out او الخوف من التخلف عن الركب، او ان انتي ما تبقيش حاضرة طول الوقت في كل حاجة ومفيش حاجة خالص فايتاكي. الحقيقة انه ال Fear of Missing Out او الخوف من ان انتي تفوتك حاجة، ده هيخسرك صحتك النفسية، صحتك العقلية، هيخسرك كمان ماديا. فأنا النهاردة جاية أقولك إزاي تتخلصي منه واشرحهولك وتعرفي كل حاجة عنه عشان ما تقعيش في الفخ ده. أول حاجة هتكلم عنها في الفير اوف ميسنج اوت أو الخوف من إن انتي ما تبقيش جوه كل حاجة وماشية مع الترند وعارفة كل الأخبار. السوشيال ميديا دي انا شايفه انه في ناس كتيره قوي عندها المشاكل دي وهي عليه، لاني انا مجربه زي ما قلت لك وعارفه. انا بقول لك ايه دلوقتي، اغلب الناس اللي على السوشيال ميديا هتلاقيهم مصابين بالموضوع ده ما كانش كلهم يعني. النسبه بس اللي عارفه تعمل كنترول او عارفه ان هي يعني تقنن استخدام السوشيال ميديا، يمكن هي اللي ما عندهاش الموضوع ده. فانا النهارده جايه اقول لك انه السوشيال ميديا دي اكبر فخ انتي محطوطه فيه، وفاكره كده ان انتي جواه تبع، يعني عارفه كل حاجه وعارفه كل الاخبار وان انتي كويس ان انتي على السوشيال ميديا علشان ما يبقاش فايتك حاجه او تبقي متخلفه عن الاخرين من الاخر يعني. اول حاجه على السوشيال ميديا انا شايفه ان هي غلط جدا، وهي الإيجابية المفرطة. الإيجابية المفرطة اللي أثرت على المنتل هيلث أو على الصحة العقلية بتاعت ناس كتيرة جدا. الإيجابية المفرطة دي يعني المفروض إن هم قالوا إيه، إن السوشيال ميديا قال إيه معمولة علشان تنشر الإيجابية وتنشر الأخبار الحلوة وتنشر الناس بس في أحسن صورة ليها، فده هيأثر على الناس بالإيجاب. والحقيقة إنه ده غلط جدا. لو أنتي مصاحبة بنت، في الحقيقة مثلا في بنت صديقتك، مرة هتيجي تقولك موقف وحش حصل معاها، مرة هتيجي تقولك موقف حلو حصل معاها، مرة هتيجي تحكي لك حكاية جميلة رومانسية إيجابية شافتها فجأت تنقلك أخبارها، مرة تانية هتلاقيها قالت لك حاجة سيئة أو اشتكت لك من حاجة بتحصل، أو مثلا عندهم مشكلة في بيتهم أو كده. ده بيعمل إيه؟ ده بيعمل حاجة إيجابية كده، اللي هي إيه، انتي مش لوحدك في الدنيا اللي بتمر بأشياء إيجابية وأشياء سلبية. الناس على السوشيال ميديا لو فكرت ان هي تنشر حاجات سلبيه، الناس على السوشيال ميديا هتبتدي تقول لها بقى انتي لا جايبه لنا بقى نيجاتيف فايبس وكده واخبار سلبيه طول الوقت وليل ونهار بقى عماله تعيطي لنا وبتاع. لا لا، احنا هنروح نتفرج على ناس بتبهرنا اكتر منك، هنروح نتفرج على ناس ايجابيه اكتر منك. والحقيقه انه الناس الايجابيه دي نفسها بتعاني نفسيا، او اغلبها بيعاني نفسيا علشان مش قادرين ان هم يظهروا الجانب التاني من حياتهم. كتير على فكره هتشوفوها بتطلعوا تلاقوا ناس يقولوا ايه، احنا بنحاول ننشر الايجابي بس احنا بنتعب في حياتنا، احنا بنعاني في حياتنا، واللي هو الطبيعي. بس هم مش بيحسوا ان ده الطبيعي، لان هم حاسين بالظلم ان هم مدين للناس دايما صورة ايجابية بس عن نفسهم، وهم والله حياتهم مش كده. بيحسوا جدا بضغط من الموضوع ده، والناس اللي بتتفرج عليهم بتحس بضغط نفسي، ان اشمعنى الناس دي حياتها كويسة وانا بس اللي حياتي مش كويسة، انا بس اللي مش عارفة اسيطر على حياتي والناس دي كلها مسيطرة على حياتها. والحقيقة ان ده مظلوم وده مظلوم. السوشيال ميديا عملت حالة من الضغط النفسي على كل الناس. العلاقات اللي انت بتشوفيها واو على السوشيال ميديا، واتنين ازاي يتعرفوا على بعض وتقعدي بقى تسمعي قصتهم من قبل ما يتعرفوا على بعض لحد ما اتخطبوا واتجوزوا وجابوا بيبي واتنين وتلاتة وانت قاعدة عمالة تتفرجي، ده مش حقيقي. كل العلاقات فيها جانب حلو وجانب وحش، بس هما لازم يزوروك الجانب الحلو علشان السبب الاولاني اللي قلتهولك. ثانيا علشان احتمال كبير قوي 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 الناس اللي بتظهر علاقات على السوشيال ميديا غالبا بيستغلوا علاقتهم علشان يجذبوا مشاهدات، وعشان ده يجيب لهم اعلانات ويجيب لهم بعد كده فلوس. فهم للأسف بيستغلوا نفسهم وبيستغلوكي، بيستغلوا نفسهم وعلاقتهم وحياتهم الخاصة. يعني أنا مثلا ما أقدرش إن أنا اطلع حياتي الخاصه للناس، ما اقدرش ان انا اصور نفسي طول الوقت مع جوزي ومع اولادي واقول لكم قد ايه احنا حياتنا جميله ومواقف وخروج بره، ولما رحنا المكان الفلاني عملنا كذا، ولما رحنا المكان العلاني عملنا كذا، واظهر لكم مشاكل البيت والحاجات الحلوه اللي عدت علينا، والحقوا فلان اتطلق والحقوا فلان اتجوز والكلام ده كله. ده كله استغلال للحياة الشخصية. الناس حياتها الشخصية حتى ما بقاش فيها بركة،
انتوا واخدين بالكم ان اغلب العلاقات اللي بتنتشر والناس بتقعد تسقف لها اغلبها بيفشل بنسبة 90%، ما كانش اكتر بيفشل. مش حاجة حلوة ابدا. اللي هو ايه، ربنا وصانا ان احنا ما نمدش عينينا في حياة الاخرين علشان نعيش حياة كويسة، علشان نحس ان احنا راضيين عن حياتنا. لكن السوشيال ميديا حرفيا ما بتعملش حاجة غير ان هي بتخلينا نمد عينينا في حياة الاخرين. قوليلي بقى، السوشيال ميديا اللي انت خايفة ان انت تسيبيها دي علشان ما تبقيش تخلفتي عن الرقم، الحقيقة ان وجودك عليها هو اللي يخليكي تتخلفي عن الرقم لو انت مش قادرة تقنني استخدامها. السوشيال ميديا اللي عليها كل الهبل اللي انا قلته لك دلوقتي ده ما هي الا ضرر فادح ليكي. هتقولي لي لا السوشيال ميديا بتفيدني، انا بتابع فلانه اللي بتتكلم عن الفاشن وبتاع وبتلبس حلوه قوي، ده انا حسنت من مظهري، ده انا عملت. انا عايزه اقول لك انه اي حاجه انت ممكن تكوني استفدتيها من السوشيال ميديا، تخيلي كده حياتك من غيرها والله ما هتلاقي الفرق اللي انت متخيلاه يخليكي تضيعي وقتك كله على السوشيال ميديا، ولا الترندات الفظيعه اللي بتظهر فجاه هتخليكي في الركب. بالعكس انت بتتلهي فيها وبتنسي حياتك الحقيقيه. لو انت عندك الحقيقه ان النور كان مقطوع بس انا كنت مخبيه عليكم. الحقيقه ان الترندات اللي بتظهر دي ما هي الا مضيعه للوقت. اولا انت عشان ما تبقيش مفوته اي ترند ممكن جدا تعملي حاجات مخالفه لمبادئك. يعني مثلا من ابسط الاشياء لاكبر الاشياء، من اول الترندات اللي هي انت زي ما قلت لك كده مثلا هتصرفي عليها فلوس، او هتبيني حاجه في حياتك الشخصيه انت ما كنتيش حابه ان انت تبينيها ولكن عشان الترند. مش عارفه مين في ترند اليومين دول كانت اختي قالت لي عليه، اللي هو كابلز مثلا ويشيلها. ممكن انت ما تكونيش عايزه اصلا تظهري خطيبك او جوزك او كده قدام الناس، او حياتك الشخصيه قدام الناس، فتضطري انت تعملي كده عشان الترند وعشان ما تبقيش متخلفه عن الترند. فستان مثلا طلع ترند فانت تروحي تصرفي عليه فلوس مع انه مش عاجبك قوي، ولكن صرفتي عليه فلوس وما كانش فيه ضروره ان انت تعملي كده بس عشان تلبسي زي ما كل الناس لابسه عشان الترند. او ان انت مثلا اغنيه مش مناسبه، كلامها مش مناسب ليكي بس هي اجنبيه ومحدش واخد باله فهعمل عليها الترند علشان ما بقاش تخلفت عن الرقم. دي كلها حاجات بتسبب لك اضرار، بتحسي ان انت بره حياتك. ولو انت خلاص اتعودتي على كده فاحب اقولك ان انت عندك المشكله دي، او اللي هي الفير اوف ميسنج اوت. ازاي بقى تتخلصي من كل الكلام ده؟ ان انتي تقنني استخدامك للسوشيال ميديا. صدقيني والله لو قطعتي اصلا السوشيال ميديا مش هتحسي ان انتي متخلفه عن الركب ولا حاجه. انا عايزه اقول لكم ان انا ممكن اقعد شهور اصلا ما اعرفش انستجرام ده عليه ايه، وعايزه اقول لكم ان حياتي اتحسنت اكتر بكتير، نفسيا، صحيا، عقليا، ماديا، كل حاجه اتحسنت. ما بقتش مضطره ان انا اعمل حاجات انا مش عايزاها. انتوا عارفين، انتوا لو سالتوا ناس كتير قوي انتوا مش عايزين تسيبوا السوشيال ميديا ليه، الواحد يحس هيقول لك كده، الواحد يحس ان هو يعني كل الناس كده بتعمل حاجه وانا الوحيد يعني اللي ما بعملهاش. طب ما انا ممكن اقننها، ممكن اقنن استخدامي. يعني ما اقعدش مثلا غير كل يومين ثلاثه نص ساعه ربع ساعه. لو مش قادرين ان انتوا تعملوا كده اقطعوها خالص فتره. لما تيجوا ترجعوا تاني هتحسوا ان حياتكم احسن، صدقوني. فلما تيجوا ترجعوا تاني هتحاولوا ان انتوا تحافظوا على الحاجه الكويسه اللي انتوا كسبتوها دي. انا شخصيا مش شايفه اصلا ان في فايده من القعده على الحاجات دي. يعني انا الحاجه الوحيده اللي انا بعملها دلوقتي هي اليوتيوب. الفيديوهات الطويله ليها تاثير ايجابي اكبر بكتير قوي من الفيديوهات القصيره. على الاقل بقدر ان انا استمتع بحاجه بسمعها، استفيد من حاجه بسمعها بتديني الصبر. الناس زمان كان عندها صبر، دلوقتي الناس عايزه تقعد سكرول. انتوا عارفين يا جماعه، انا لما بفتح بالغلط الشورتس على اليوتيوب بحس ان انا دخلت في دايره مش عارفه اطلع منها. فتخيلوا انتوا من صباحيه ربنا لحد قبل ما تناموا بتعملوا كده، حياتكم فين؟ انتوا فعلا في حاجات كتير فايتاكوا. السوشيال ميديا دي وهم زي ما قلت لكم كده. حتى الناس لما بتنشر عليها حاجات بتنشر عليها حاجات قال ايه ايجابيه بس مش كل حياتها اصلا موجوده. فانتوا ليل ونهار باصين في حياه الاخرين، ما عندكوش ابدا اي رضا عن حياتكم، مش ممتنين لنعم ربنا عليكم. مفيش وقت عشان قال ايه انتوا خايفين انه يفوتكوا حاجه. مش هيفوتكوا حاجه، بالعكس انتوا فايتكوا حاجات كتير قوي بسبب النوع ده من الخوف، الفير اوف ميسنج اوت. وحاجه تانية قبل ما نقفل ملف السوشيال ميديا ده، قولوا لي يعني كم حد عمل لكم اعلان عن حاجه مثلا، حد انتوا بتثقوا فيه يعني، وكم مره اشتريتوا حاجه هو قال لكم عليها
ونجحت، وكم مرة اشتريتوا حاجة قال لكم عليها مثلا ان هي حاجة كويسة جدا وحسيت ان ملهاش لازمة، حسيت ان انتوا كنتوا ده ايه ده كل الناس شاريين الحاجة الفلانية دي، انا لازم اروح اشتريها عشان مبقاش متخلفة عن الرقم. صرفتي فلوس قد ايه وخسرتي فلوس قد ايه، خسرتي وقت قد ايه، خسرتي قد ايه، خسرتي كتير قوي. صدقيني عدم وجودك على السوشيال ميديا هيبقى احسن بكتير. انتوا عارفين لو على الفاشن والكلام ده كله، ممكن جدا ان انت تشوفي بنترست لمدة 5 دقايق هتلاقي نفسك قادرة ان انت تعملي حاجات حلوة من الدولاب بتاعك. لو مثلا عايزة تشتري حاجة معينة قادرة جدا ان انت تعملي سيرش على جوجل فتعرفي ده المنتج الفلاني احسن من المنتج العلاني. مش حاسة ان هم فادوني في حاجة، مش حاسة ان انا وجودي على السوشيال ميديا فادني في حاجة. تعالجي نفسك ازاي؟ قننيه من استخدامك للسوشيال ميديا زي ما قلت لك كده بالظبط. اعملي كده، حاولي انتي تقطعي عنها شويه وشوفي حياتك هتبقى احلى ازاي. هتقولي لي ما عنديش حاجه اعملها في حياتي، حاسه بملل. لا، عندك حاجات تعمليها في حياتك، في نفس عايزه تتطور، في نفسيه اقصد عايزه تتطور، في شخصيه عايزه تتطور، في مستقبل عايزه تخططي له. صدقوني يا جماعه، مجرد ما فتره العشرينات بتعدي بتحسوا ان العمر قصير قوي. في فتره العشرينات الناس بتبقى فاكره ان هي هتفضل فيها طول العمر، انت مش هتفضلي هنا طول العمر، مش هتفضلي شابه وحلوه ووشك مفروض طول العمر. استمتعي بحياتك بره السوشيال ميديا، اخلقي لنفسك حياه بره السوشيال ميديا، اخلقي لنفسك صحاب حقيقيين، اخلقي لنفسك حياه، اعملي لكاريرك، اعملي لمستقبلك. انت عايزه في يوم من الايام تدرسي حاجه معينه، ليه ما تقعديش تخططي من دلوقتي؟ في لغه مثلا عايزه تاخديها، في دراسه عايزه تدرسيها، في كورس عايزه تاخديه، دي كلها حاجات ممكن تحسن منك. عندك ترفيه، افلام، مسلسلات، اعملي لنفسك كل يوم مثلا فيلم هقعد بالليل اتفرج عليه علشان احس ان انا رفهت عن نفسي، هخرج اشم هوا، هعيش الحياه الحقيقيه. وبمناسبه موضوع الصحاب، في ناس برضو بتبقى خايفه من ان هي تفقد شيء في لمه الصحاب. ممكن جدا يكون في جروب من الصحاب اللي هم مسمين نفسهم صحاب وهم مش صحاب ولا حاجة، ما بيخافوش على بعض، بيفتنوا على بعض، بيقعدوا يلقحوا على بعض، توكسيك جدا. بتحسي ان انت خارجه من القعده دي وانت مستهلكه ومستنفذه، وبرضو قاعده فيها علشان خايفه من او عندك fear of missing out، او خوف من ان انت تكوني فاتك حاجه هم يعني عملوها وانت ما كنتيش موجوده فيها. الحقيقه انه اهم حاجة ان احنا نبقى موجودين مع ناس بتحبنا، اهم حاجة نبقى موجودين في لمة بتزودنا مش بتقللنا، ناس بيساعدوني اني اتحسن واتطور. يعني مش معنى ان انا النهاردة كان ورايا حاجة مهمة، حاجة بتبني مستقبلي وما حضرتش معاهم فخلاص يعني حسسوني ان انا فاتني فوتة او ما يدعمونيش في ده. يعني الصحاب يا جماعة بيدعموا بعض، الصحاب بيقفوا في ظهر بعض، مش بيوقعوا بعض، مش بيضيعوا وقت بعض. الترفيه حلو والخروج مع الصحاب جميل، لكن لو الموضوع زاد عن حده، لو انا في جروب بيرجعني لورا او بيأخرني مش بيطلعني لقدام، يبقى مالوش لازمة، ده مجرد وهم او خوف، فير، ملوش اي لازمة وملوش اي تأثير على الواقع. وحاولي ان انت تبقي grateful، ممتنة لحياتك، وده مش هيحصل وانت حاطة عينك في حياة الناس. شوفي انت عندك ايه حلو، شوفي انت عندك ايه عايز يعني حلو وعايزة تطوري منه وتحسني منه، شوفي عندك ميزة ايه عايزة تستغليها. انا شايفة ان انا عندي حضور قدام الكاميرا، انا شايفة ان انا عندي مواضيع كتير عايزة اتكلم فيها، مواقف كتير عدت عليا طورت مني، فعايزة انقل للناس تجربتي، معلومات، معرفة عايزة انقلها للناس. فقررت ان انا افتح قناة يوتيوب واعمل حاجة تفيد غيري. شوفي انتي عندك ميزة ايه، شوفي انتي عايزة تطوري من نفسك في ايه. وعلى فكرة بالمناسبة، انا زمان ما كنتش فاكرة ان انا عندي ده، انا كنت حاسة ان انا عايزة اعمل ده، بس كنت بفتح الكاميرا كنت بحس ان انا مش عارفة اتكلم. طورت من نفسي، اتعلمت ازاي يكون عندي حضور، اتعلمت ازاي يكون عندي كاريزما، اتعلمت ازاي ارتب المعلومات في دماغي واقدر اقولها بشكل مظبوط. شوفي انتي عندك ميزة ايه وطوري منها. انتي اصلا لو انتي يعني واصله للمرحله دي من الخوف وانتي عايزه تبقي موجوده في كل مكان، انتي كده متخلفه عن الرب، انتي كده الناس بتستغلك علشان نفسها. اصلا لو انت بتستغلي حياتك علشان تعرضيها للناس، دي في حد ذاتها كارثه. انت كده حياتك عرضه في اي لحظه انها تتهدم، كده حياتك هشه جدا. انا دايما بشوف ان الحياه اللي العيون كلها مركزه عليها، التفاصيل اللي انت بتظهريها للناس كل الناس باصه فيها، بحس انها هشه جدا، فراجايل جدا، وسهل ان هي تتكسر.
فأرجو إن يكون فيديو النهارده فادِك، أرجو إن يكون أثّر فيكِ وغيّر فيكِ، وإن شاء الله تخرجي منه أحسن، وحطيتِ إيدِك على المشكلة فين وإن شاء الله هتغيّريها. وأخيرًا لو أنتِ بقى بتبرّري تصرفاتِك كتير للناس أو عايزة دايمًا استحسان من الناس عشان تعترفي إن أنتِ كويسة، فأنصحِك تشوفي الفيديو ده، 4 أسباب هيخلّوكِ ما تبرّريش تصرفاتِك لحد وما تستنيش الvalidation أو التصريح من حد إن أنتِ كويسة، وأشوفِك إن شاء الله في فيديو جديد على خير، وشكرًا جدًا إن أنتِ شُفتيني لحد دلوقتي، باي باي.